السلام عليكم حبيباتي. اليوم جبت لكم احسن وصفه ديال تبييض البشره. كما كانت الجلد، كما كان درجه يعني السواد ديالو، كيفتح البشره كامله. يعني في اي منطقه في الجسم يمكن لك تستعمليها كيفتح البشره. يمكن لك تستعمليها في كما قلت في اليدين، في الرجلين، في الوجه، اي حاجه. غادي نبداو على بركه الله. عندنا بيكربونات صوديوم. بيكربونات صوديوم هي الصودا، كتلقاوها في المحلات، في عند البقال، في اي مكان كتلقاو بيكربونات الصوديوم. بيكربونات الصوديوم صراحه معروفين عليهم انهم كيبيضوا السنان، كيبيضوا البشره، كيستعملوه بزاف د الحوايج. وغادي نحتاج نص حامضه، وغادي نحتاج زيت الكوكو. زيت الكوكو غادي نستعملو حتى الاخر، غير باش ملي غادي نعملو الوصفه ديالنا غادي ندهن به يدي باش كيخلي يدي رطبه. يعني ضروري خصك مورا باش تعمل هاد الماسك تعمل شي حاجه اللي ترطب لك يدك. الا كان عندك الفازلين حتى هو يمكن لك تعمله. المهم فازلين، زيت اللوز المر، اولا زيت الكوكو. دابا غادي نعمل ليغو باش غادي نخلط المقادير ديال الوصفه. انا غادي نعمل وصفه غير في يدي باش غادي نبين لكم كيفاش. نتوما يمكن لكم تعملوها كما قلت في اي منطقه في الجسم. وهاد الوصفه باش تحصلي على النتائج خصك تستعمليها 3 المرات في السيمانه، مينيموم 3 المرات في السيمانه. اولا غادي نحل هذه حيت انا تالت لي، يلا خديت اليوم وحده باش نعمل بها فيديو. هاي بيكربونات الصوديوم كامله. عاملها بحال بودغ. غادي نعمل معلقه كبيره عامره غادي نعملها في التبصيل. غتعملي القياس على حسب المنطقه اللي بغيتي. شحال ما كنتي غادي تعملي زعما مناطق يعني كثيره في الجسم ديالك غتعملي يعني بزاف. غتعملي القياس مدوبل ولا على حسب نتي شنو باغا تعملي. غادي نعصر الحامض بنسبه كل ملعقه كبيره من بيكربونات الصوديوم غادي نعمل نص ملعقه ديال الحامض اللي هي تقريبا نص حامضه صغيره. شوفوا شنو كيوقع بحال انفجار. هي تكونت واحد الرغوه كبيره. غنعمل بحال هيدا شويه وغادي تمشي الرغوه.
هاد الوصفه ما كيعملوهاش غير المغاربه، كيعملوها حتى الاوروبيين وحتى الناس اللي كيعملوا حصص ديال الليزر ديال ازاله الشعر يمكن لهم يستعملوها. غير هي قبل ما تمشي زعما تعمل الليزر من احسن قبل بواحد السيمانه عملها، ولكن باش يبقى لك غير نهار ولا يومين باش تمشي الليزر من احسن ما تعملش هاد الوصفه. ها هي ما بقاتناش الرغوه. دابا غادي نطبقها على يدي باش تشوفوا كيفاش. غادي نهز معلقه، غادي نبقى نعمل بحال هيدا. اذا كانت عندك شي توحيمه ولا اي حاجه ماشي مشكل عادي، كتبقاي دهني بحال هيدا بحركات دائريه بحال هيدا. خصك تحركي مزيان بحال تعملي ماساج ولكن بشكل دائري. ومن بعد غادي تخليها واحد 5 دقائق وغادي تغسليها، وغادي تدوزي اليد اخرى عاوتاني. حتى هي نفس الشيء. نزيد شويه، ما تكثريش بزاف، المهم غير تحسي بان دهنتي يدك ولا ديك المنطقه اللي باغا كامله، ما تكثريش بزاف وصافي بحال هيدا. كاين اللي كيبغي غير يعملها وما يدهنهاش، ولكن هكاك راه ماشي افيكاس. باش دهنها خصك ضروري تعمل لي
حركات دائريه وتحركي مزيان باش يدخل داكشي للجلد ديالك. اما غير اللي كيعملها وكيخليها غير هيداك وما كيعملهاش بحال هكا راه ماشي افيكاس. ودابا كما قلت غادي نتسنى 5 دقائق ومن بعد غادي نغسل يدي. من بعد ما غسلت يدي تسنيت 5 دقائق وغسلت يدي، دابا غادي نزيد نمسح الا كان باقي لي الماء ولا شي حاجه. مسحت زعما يدي بالفوطه ولكن نزيد نمسح بابي باش ما يبقاليش الماء بين الصباع ديالي. هايا دابا غادي ندهن بزيت الكوكو. ها هو حتى هو نفس الشيء، ندهن بحال هيدا. الوصفه راها زوينه بزاف، خصكم ضروري تجربوها. ومن غادي تجربوها وغادي تشوفوا النتائج ديالها ما غاديش تبقاو تستغنوا عليها وغادي تبقاو تستعملوها للجسم ديالكم كامل. غندهن يد الاخرى. انا ماشي قديم وانا كنستعملها، والله بديت كنستعملها دابا واحد شهرين وعجبتني وبقيت كنستعملها دائما. صافي دابا دهنت بزيت الكوكو. غادي نحاول نشف شويه يدي، ما نمسحش داكشي كامل ولكن غير نشف، حيت ما كتعرفوا زيت الكوكو كيجي بحال اللي مزيت هو ولكن ما مزيت يعني عادي. انا غادي نشف. هيا انا ساليت دابا يدكم من بعد ما كتعملوا هاد الوصفه كتحسوا يدكم رجعت حمراء عادي، من بعد ترجع لونها الطبيعي كترجع حمراء. صافي حبيباتي، هذه الوصفه اللي كانت اليوم ديال التبييض، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. مع السلامه.